قناة اشرح لي. شكرا. هنتكلم دلوقتي عن آخر تبويبين في برنامج الوورد، وهو تبويب مراجعة وتبويب عرض. هنتكلم عن تبويب مراجعة. وتبويب مراجعة بيجي عليه سؤال في الامتحان مهم جدا، يقول لك قم بتطبيق التدقيق الإملائي. طبعا هو تبويب مراجعة وظيفته إنه بيفعل لك حاجة اسمها التدقيق الإملائي، فبيراجع لك على الأخطاء اللي انت كاتبها. لو في كلمة كتبتها غلط هو بيحط لك تحتها خط. يعني مثلا أنا أشاهد كرة أنا أشاهد برنامج على التلفزيون. طبعا هنلاحظ إن حاطط لك خط تحت الكلمات المكتوبة غلط، خط لونه أحمر زي ما انت شايف كده. هو بيصححها لك. لو انت جيت من تبويب مراجعة وضغطت على تدقيق إملائي وتدقيق نحوي، طبعا السؤال ده مهم جدا جدا. يجيلك عليه سؤال في الامتحان يقول لك قم بتطبيق التدقيق الإملائي. أعمله ازاي؟ من تبويب مراجعة واختار تدقيق إملائي وتدقيق نحوي. هو هنا بيعمل ايه؟ بيمشي على كلمة كلمة. الكلمة اللي انت كاتبها غلط بيقول لك هل انت تقصد الكلمة دي ولا لا، بصححها لك بقى. تعال نشوف. بنيجي من تبويب مراجعة نضغط على تدقيق إملائي وتدقيق نحوي، اضغط عليها. هنا بيقول لك كلمة تشاهد انت كاتبها غلط، المفروض تكتبها شاهد او اي حاجة من الكلمات دي. واقول له تغيير. لو في اكتر من كلمة غلط اضغط على تغيير الكل. هيقول لي تم الانتهاء من التدقيق الاملائي والنحو. دلوقتي مثلا لو كاتب كلمة شاهد اضغط على تدقيق املائي وتدقيق نحوي، فبيقول لك ان الكلمة اللي كاتبها غلط. افرض انت عاوزها كده، عاوزها غلط، او ساعات بيكون هو في كلمة جديدة ما يعرفهاش انت كاتبها صح، بس هو حافظها في القاموس بتاعه.
بص يا جماعة، هو بيصحح بناء على ايه؟ هو بيكون حافظ 1000 كلمة في اللغة العربية، ضايفهم في القاموس بتاعه. لو لقي كلمة انت كاتبها مش في ال1000 كلمة دي اللي هو حافظها، بيحط لك تحتها خط احمر. افرض انت كاتب كلمة مش موجودة في ال1000 كلمة اللي هو حافظهم، يعني كلمة مثلا مش عارفها وانت مش عاوز يحط لك تحتها خط احمر، اما تقول له تجاهل، هتقول له تجاهل مرة واحدة او تجاهل الكل. تضغط على موافق. السؤال اللي بيجي في الامتحان يقول لك ضف كلمة اشاهد دي للقاموس، يعني قول للورد احفظه للقاموس. يبقى هو السؤال يجي يقول لك قم بتطبيق التدقيق الاملائي مع تغيير كل الكلمات الغلط. اضغط على، لما السؤال يقول لك قم بتطبيق التدقيق الاملائي مع تغيير كل الكلمات الغلط، اضغط على تدقيق املائي ونحوي واختار تغيير الكل. يجي يقول لك مع اضافة كلمة اشاهد للقاموس من تدقيق املائي ونحوي، نضغط على اضافة الى القاموس. ساعات يجي سؤال يقول لك قم بحذف الكلمات المقررة. اجابة السؤال ان اجي من مراجعة واختار تدقيق املائي وتدقيق نحوي، يعني مثلا جايب لي كلمات مقررة زي اشاهد، هنا مقررها مرتين، اشاهد اشاهد. برنامج برنامج على التلفزيون التلفزيون. هنلاحظ ان هنا كلمات مقررة مرتين. يجي يقول لك قم بحذف الكلمات المقررة. اجابة السؤال ده ان هنيجي من تبويب مراجعة ونضغط على تدقيق املائي وتدقيق نحوي، واضغط على حذف. نضغط على موافق. هنلاحظ ان هو حذف الكلمات المقررة. بقية الحاجات دي مش مهمة، مش بيجي عليها في الامتحان، بس نقولها كده بسرعة. يعني مثلا أداة أبحاث تعمل لك بحث عن الكلمة اللي انت واقف عليه، يعني بالشكل ده، ونضغط على موافق.
تعمل لك بحث عن الكلمة. أداة قاموس المرادفات بيجيب لك معاني الكلمة اللي انت واقف عليها. معنى الكلمة اللي انت واقف عليها. أداة ترجمة بتجيب لك لو انت عايز تعرف انت كتبت كام كلمة. أداة ترجمة بتترجم لو انت عايز تعرف انت كتبت كام كلمة. لغاية دلوقت نضغط على أداة عدد الكلمات. عدد الكلمات بيقول لك انت لحد دلوقتي كتبت كام كلمة، كتبت كام صفحة، وعدد الأحرف، واستخدمت كام مسافة، وعدد الأسطر، وهكذا. الحاجات دي كلها مش مهمة. الحاجات دي كلها مش مهمة. بيجي دايما في تبويب مراجعة السؤال اللي بيجي دايما عن أداة تدقيق إملائي وتدقيق نحوي. وعايز أقول لكم على ملاحظة، لو أنت بتحل امتحان تجريبي وما عندكش قاموس لغة عربية هيحسب لك السؤال ده غلط، لأن لو جيت تحله وضغطت على القاموس مش بتضاف عندك في القاموس بتاعك، اتحسب لك السؤال ده غلط. فنعرف ان ده عادي، لكن في الامتحان بيتحسب لك صح. اخر تبويب عندنا في الوورد هو تبويب عرض. تبويب عرض بيستخدم للتحكم في طريقة عرض الملف. عندك اكتر من طريقة للتحكم في عرض الملف بتاعك. في طريقة اسمها تخطيط الطباعة، ودي الطريقة الاكثر استخداما، اللي هي الطريقة العادية. في طريقة اسمها القراءة في وضع ملء الشاشة. لو انت خلصت الكتابة بيكبر لك كده الشاشة، بقفلها هنا من اغلاق. في طريقة اسمها تخطيط ويب. في, في تخطيط تفصيلي، مخطط تفصيلي. في طريقة اسمها مسودة، وهكذا. في طرق مختلفة لعرض الملف بتاعك. طيب السؤال اللي بيجي في الامتحان يجي عليها سؤال في الامتحان يقول لك قم بتغيير طريقة عرض الملف لتصبح مسودة. بنيجي من تبويب عرض واختار مسودة. يجي سؤال يقول لك قم بتغيير طريقة عرض الملف لتصبح تخطيط ويب. بنيجي من تبويب عرض واختار تخطيط ويب. يبقى هنا طرق عرض الملف لازم يجي عليها سؤال في الامتحان. طيب دلوقتي عندك المسطرة. المسطرة دي ممكن اقف عليها، اقف على الكلمة واشد بالمسطرة من فوق. الكلمة هتتحرك معاي زي ما انتوا شايفين كده.
ده لو انت عايز تخفيها تشيل الصح من المسطرة. اكتر سؤال في الامتحان بيجي عن تبويب عرض حاجة اسمها تكبير حاجة اسمها تكبير وتصغير اللي هي الزوم. يقول لك قم بتغيير طريقة عرض طريقة التكبير والتصغير اللي عندك في الوورد ل50. اجي من تبويب عرض عند حاجة اسمها تكبير وتصغير، بعد كده اخليها 50. بعد كده نضغط على موافق. لو انا فاتح اكتر من ملف على الوورد لو انا فاتح اكتر من ملف على الوورد، يعني مثلا نفتح ملف تاني، لو انا فاتح اكتر من ملف على الوورد عشان اتنقل ما بينهم اجي عند حاجة اسمها تبديل النوافذ، تستخدم للتنقل بين النوافذ المفتوحة عندك والملفات المفتوحة. في حالة لو انت فاتح اكتر من ملف عندك في الوورد، اخر حاجة اخر حاجة اخر حاجة عايز اقولها في برنامج الوورد، وسؤال بيجي عليها في الامتحان مهم جدا، بيجيب لك قطعتين زي كده، ويقول لك اعمل دمج القطعتين دول. إجابة السؤال إنك تشيل المسافة اللي بينهم، يعني نحدد المسافة اللي بينهم ونضغط على ديليت من اللوحة. انت كده عملت دمج للقطعتين، وبكده نكون انتهينا من شرح برنامج الوورد. وفي نهاية هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد.